كنشوفوا حنا دابا فتنا دور المجموعات، الان التركيز كله على المقابلة اللي جاية ديال غدا ان شاء الله. الدراري حنا واعيين بالمسؤولية اللي علينا، كنتمناو ان شاء الله نكونوا عند حسن ظن الجمهور المغربي ونحققوا التاهل ان شاء الله مجموعين. Merci, je souhaiterais. محمد الشيبي، كنتي اخر اسم يعني توضع في لائحة المنتخب الوطني المغربي قبل الكان، كيفاش عشتي هذه الاحاسيس هذه؟ السؤال الثاني، واش كاين تشابه بين la compétition ديال la CAN والمباريات اللي خديتي مع الاندية يعني على المستوى القاري؟ كي غنقول لك، كنت فرحان بزاف حيت اي واحد كيتمنى انه يمثل البلد ديالو. الحمد لله انا كنت من بين المحظوظين اللي كانوا في هذه اللائحة هذه. بالنسبة للسؤال الثاني ديالك، كاين فرق كبير ما بين الفرقة ديالك وما بين المنتخب ديالك، حيت المنتخب كتلعب باي حاجة على قبل البلاد، وكنتمناو ان شاء الله اننا نكون عند حسن الظن ديالهم ونمشيو لاخر حاجة باش ان شاء الله ناخذوا هذه الكاس هذه. قبل ما تخرجوا تابوناو على la chaîne YouTube، بارطاجيو la vidéo، ديروا j'aime، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد سوم تيفي، وما تنساوش تشاركونا عبر مواقع التواصل الاجتماعي.